هذا وليد ايش حاب تسمعنا اليوم؟ بعد روح بخدمتك. الله يحفظك. سمعت قصيدة أحبك يمتى ما تكبر، أحبك يمتى ما تكبر، يا مثل الليل كل ما شيبت تصغر. الله. أحبك يمتى ما تكبر، يا مثل الليل كل ما شيبت تصغر، ورحت والليل رافقني بلا نجمة وقمر يمنه، خرز وطشرينا بليل وما مش وقفة ابن خيوط يجي بجفوفه ويلمنا. الله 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 الله. رحت والليل رافقنا بلا نجمة وقمر يمنه، خرز وطشرينا بليل وما مش وقفة ابن خيوط يجي بجفوفه ويلمنا. وليش الدور وجهك يا لبال الدور، عفت بيه عتب لو هده يحن ظهور الليل اشواق، اللي يكسر خاطر العشاق ما معذور. الله. مر بلام اريد اسمع حكي المجداف دخيلك بيه واهي سهور. الله الله. او تعال بلا عذر لو جيت، تعال بلا عذر لو جيت، لا تتعب تدور اعذار، ايش يجي ببالك عذر معذور. يا قصبة ونية الشمات نية راعي من نيحن ينقط طور، زعل وياك زعل صغار نرد بساع مثل الماي مني فارق الناعور. الله. مر مو حيل قمت اشتاق، ترس وجهي املاقه وحضن وانت فراق. الله الله. صح عمري نهر، اي عمري نهر، بس لا النهر للي يباوع زين، يباوع زين تجاعيد النهر براق. وبعدني وبي حر صواب، ومو شي يمر عليك انسان لو عين الشتا تمر بيك افزع اب. الله. عد وياي لو تحسب ايش قد ببابكم دقيت اطلبك باب. الله. عد وياي لو تحسب ايش قد ببابكم دقيت اطلبك باب. اي مر بيه خنقني الهم، ما اريد ان اذوق شفاك اريد اشتم. اعلمت ديدك خناجر جيب، واطعن بي ما اهتم، مثل وجه النهر مكفاي بس تشيل يديك التم. الله الله الله. اطعن بي ما اهتم. الله يسلمكم. الله يحفظك. مثل وجه النهر مكفاي بس تشيل يديك التم، واريد انك تصير انسان، واحذر بالك من الناس ترى يغيروك، ما بين اللي يخلي القصبة بالتبيوت لو تطرب نفس رعيان، وتريد تروح ما معذور، ما معذور. اللي زعل الشجر، اللي زعل الشجر خيجيب مشي طيور. الله. اللي زعل الشجر خيجيب مشي طيور. الله. سلام. الله. الله يسلمك. استاذ وليد جاي.